يا دكتور وفي اكل وانا حامل واكلت ممكن يأذيني او يأذي الجنين؟ السؤال ده يكاد يكون اهم سؤال لازم يجي على بال كل حامل بتساله لي، لان الاكل عموما شيء مهم جدا بيتكرر على مدار اليوم كذا مره، فما بالك بقى لو كنت بتاكلي اكل او بتشربي حاجه مضره للحمل اكتر من مره في اليوم وانت مش عارف. تخيلي كده النتائج. عشان كده في الفيديو ده هوضح لك ايه المأكولات والمشروبات اللي لازم تتجنبيها خلال فتره الحمل خالص. انا دكتور احمد بدر الدين واهلا بيكم في فيديو جديد. اتكلمنا في فيديو قبل كده عن اهم الاكلات المفيده للحامل، هسيب لكم اللينك تحت في الكومنتات. بس اختصارا هقول لك ان اهم حاجه البروتينات والكربوهيدرات، بس تكون بكميات مناسبه، والدهون تكون صحيه، والفاكهه والخضروات بكميات معتدله، واهم حاجه الفيتامينات زي الحديد وحمض الفوليك وفيتامين بي. طب ما هو ده كل الاكل كله يا دكتور، ايه بقى الممنوع؟ هقول لك الاكل بحد ذاته الطبيعي ده ما فيهوش مشكله، المشكله اللي احنا بنعمله فيه عشان نخليه غير صحي وغلط. زي ايه مثلا؟ طريقه التسويه، من هنا جت اول حاجه ممنوعه في الحمل. الاكل الني اللي مش مطبوخ، سواء لحمه سمك بيض، لان اللحمه والبيض بيكون فيهم جرثومه الليستيريا ودي بتنتقل للجنين، اما السمك فيه بكتيريا وفيروسات، عشان كده لازم الاكل يكون مطبوخ كويس. تاني حاجه بقى لازم نتجنب انواع معينه من الاكل، زي بعض انواع السمك اللي فيها زئبق كتير عشان بتاذي الجهاز العصبي الجنين، زي سمك المارلين مثلا، زي التونه البيضاء مثلا. لازم تتاكل بكميه معتدله ما تزيدش عن 186 جرام في الاسبوع. والكبده اللي عامله اثاره جدل وبرضه عملت عليها فيديو هسيبه لكم في الكومنتات تحت، فيها فيتامين اي ولازم نقلل منه لان هو بيعمل تشوهات. رابع حاجه ممنوعه هي الاملاح الكتير، يعني الفسيخ لا، واي حاجه مملحه برضه ملح زياده لا. كده خلصنا الاكل الممنوع. ايه بقى المشروبات الممنوعه في الحمل؟ كافيين الكتير زي الشاي والقهوه والمشروبات الغازيه، الحليب الغير متبستر. كده يبقى قلنا الاكل والشرب ممنوع. في كمان فيتامينات بتضر مش بتنفع، اشهر الفيتامينات دي بسبب تشوهات الاجنه هو فيتامين اي، ده ممنوع تماما في الحمل. في النهايه كل الاكل الطبيعي الصحي مفيد، بس الممنوعات اللي قلتها من شويه لازم الحامل تمنعها خلال فتره الحمل عشان صحتها وصحه الجنين، وعشان يجي الطفل بصحه وعافيه وما يحصلش اجهاض او يتولد متوفي لا قدر الله.